اهلا وسهلا بكم في قناة FLC Channel. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون دان اكزامان ريجيونال، غنشوفوا التصحيح ديال موحد جهوي خاص بلا بواط ا ميرفي. ليكستري ولا الباساج اللي غنخدموا عليه هو اكستريم شابيتر 1 وكيتكلمنا على لو سوفونير دو بان مور. قبل ما نبداو في التصحيح ديال هاد ليكزامان ريجيونال خاصكم ديجا تكونوا خادمين هاد ليكزامان. انا حطيت هاد النموذج في لا بواط دو ديسكريبسيون في علبه ديال الوصف. حاولوا تخدموا هاد ليكزامان بوحديتكم، ومع فاش نبداو التصحيح راقبوا الاجوبه وقارنوا الاجوبه ديالكم وتعرفوا مكامن ديال الخطا والخلل باش يمكن لكم انكم تصحوه. قبل ما نبداو التصحيح، يعني في الموحد ولا في الفرد ديال القسم كيتعطاك واحد ليكستري ولا تكست، يعني واحد المقتطف اللي هو تكست من لا بواط ا ميرفي. نامبورت كيل تكست، اي تكست اشنو خاصني ندير باش نفهم هاد التكست ونجاوب بطريقه صحيحه على الاسئله؟ اول حاجه يعني خاصني نقرا التكست مزيان. فاش كنقول نقرا التكست مزيان اشنو خاصني نخرج؟ اول حاجه ليفينمون برينسيبال دون سو باساج، يعني خاصك تخرج الحدث الرئيسي في هاد الباساج اللي عطاوك. يعني في هاد ليكستري اللي غنخدمو اليوم ليفينمون برينسيبال هو لو بان مور. دونك كل اكستري غيكون فيه واحد ليفينمون برينسيبال. كاين بزاف ديال لي زيفينمون برينسيبaux في لا بواط ا ميرفي. Par exemple, la disparition de Zineb, la dispute de Leila Zoubida avec Rahma, le voyage du père, etc. Donc, فاش غنخرج l'événement principal dans ce passage, في الباساج اللي عطاوني شنو كيجي من بعد؟ نخرج لي بيرسوناج دو سو باساج. خاصني نخرج الشخصيات ديال هاد الباساج. نقرا التكست ونحاول نخرج لي بيرسوناج دو سو باساج كاملين، وانا كنقرا قلم رصاص في يدي كنسطر على لي بيرسوناج او بيان في الورقه ديال الوسخ كنخرج لي بيرسوناج. انsuite لي زاكسيون دي بيرسوناج، يعني الاحداث اللي كيقوموا بها هاد الشخصيات في هاد النص. باش كنعرف لي زاكسيون بلي فيرب، يعني كنقرا التكست من بعد ما خرجت ليفينمون برينسيبال عرفت شكون هما لي بيرسوناج، غنشوف هاد لي بيرسوناج لي زاكسيون اللي كيديروا، الاحداث اللي كيقوموا بها، الافعال اللي كيديروها في هاد لو باساج. عاد كيجي في الاخر اخر حاجه اللي هو لو ليو اي لو طون دو سي زيفينمون. يعني ضروري هاد الاحداث ديال هاد النص نعرف المكان والزمان ديالهم. هنايا غادي نكون فهمت التكست وغيكون سهل عليا انني نجاوب على لي كيسيون، لان لي كيسيون مرتبطين اما بلي زيفينمون بالاحداث، اما بلي بيرسوناج لي زاكسيون ديالهم، الافعال اللي كيقوموا بها والاحداث اللي كيقوموا بها، ولا بلو ليو اي لو طون. يعني الاغلبيه ديال الاسئله كتمحور حول هاد المواضيع، يعني ليفينمون برينسيبال، لي بيرسوناج، لي زاكسيون، لو ليو اي لو طون. دابا مني عرفنا هاد العناصر اللي خاصنا نعرفوها قبل ما نجاوب على الاسئله، دابا ندوزو على بركه الله للتصحيح ديال الموحد. هذا هو التكست ديالنا كما قلت اكستريم من الشابيتر 1 من لا بواط ا ميرفي. من بعد ما تكونوا قريتوا التكست خرجتوا لي بيرسوناج، لو ليو، لو طون و لي زاكسيون، قريتوا التكست مزيان. دابا ممكن نجاوبوا على الاسئله. Alors la première question, complète le tableau. Titre de l'œuvre, La boîte à merveille. العنوان ديال هذا المؤلف La boîte à merveille. L'auteur Ahmed Sfraoui. Le genre de roman ou bien le genre littéraire. Donc ممكن نلقاو هنايا le genre de roman ou bien le genre littéraire. Roman autobiographique. ماشي roman بوحديتها، ماشي autobiographie. Non. La réponse correcte الجواب الصحيح هو roman autobiographique. L'époque الفترة الزمنية والحقبة الزمنية donc 20e siècle القرن 20. donc ممكن نلقاو هنا ليبوك او بيان سياكل القرن، غنديرو 20e siècle القرن 20. بعض الاحيان كيطرحوا لنا اسئله متعلقه بلا دات ديكريتور، تاريخ الكتابه ديال لا بواط ا ميرفي. دونك خاصكم تكونوا عارفين لا دات ديكريتور، لا دات دو بوبليكاسيون، تكونوا عارفين معلومات على احمد الصفراوي، لا دات دو نيسونس تاريخ الازدياد ديالو، لا دات دو ديسي تاريخ الوفاه، و دوطخ زوفر دو احمد الصفراوي، كتب اخرى ديال احمد الصفراوي. غتلقاو هاد المعلومات في الفيديو في القناه ديالي، في الفيديو اللي كيقدم هاد لوفر اللي هي لا بواط ا ميرفي. دوزيام كيسيون، d'après votre lecture de l'œuvre، من خلال القراءة ديالك
l'œuvre لهذا المؤلف. يعني هنايا فاش تسمع فاش غتقرا d'après votre lecture de l'œuvre يعني ان الجواب ما كاينش في التكست. يعني هنا قال لك من خلال القراءة ديالك للœuvre، يعني هنا تفهم بني الجواب ما غتلقاش في التكست، ما تضيعش الوقت ديالك في التكست. alors شكون هو السؤال؟ quel métier donc شكون هي المهنة exerce chacun de ces personnages؟ شكون هما اللي هي المهنة اللي كيمارس هاد الشخصيات؟ شكون هما هاد الشخصيات؟ عندنا عبد الله et كنزة. alors عبد الله le métier de عبد الله المهنة ديال عبد الله c'est un épicier يعني بقال ملحنوس. كنزة donc c'est كنزة la voyante. donc هنايا كتشوفوا ان كيكونوا دي كيسيون اللي ما متعلقاش بالتكست اللي عطاونا، دونك دي كيسيون خاصني نكون عارف الاجوبه من خلال القراءه ديالي لوفغ والمعرفه ديالي بلي بيرسوناج وبلي زيفينمون بالاحداث. كيسيون 3 dans le lieu où se trouvait le narrateur في المكان اللي كيتواجد فيه لو ناراتور. دونك شكون هو هذا المكان؟ هو لو بان مور، يعني لو ناراتور راه كاين في الحمام. شنو خاصني ندير؟ غنجاوب فري او بيان فو. دونك عندي هنايا دي بروبوزيسيون اقتراحات. alors les autres enfants étaient à l'aise. الأطفال الآخرين اللي كانوا في الحمام كانوا à l'aise، كانوا مرتاحين. vrai ou bien faux؟ الجواب هو vrai. غنمشي نشوفو في التكست الجواب. شوف معايا هنايا بالصفر. il y avait bien d'autres enfants mais ils paraissaient à leur aise. donc les autres enfants étaient à leur aise. donc هنايا غنمشيو هنا غنديرو vrai. les femmes parlaient à voix basse. العيالات في هاد الحمام parlaient à voix basse كيهضروا بصوت منخفض. الجواب فو باش عرفناها. بارفوا كيطلب منك التعليل. غنمشيو هنايا بالصفر ديما. toutes ces femmes parlaient fort. يعني هاد العيالات كاملين في الحمام كيتكلموا fort بصوت مرتفع. هادشي علاش هنايا قلنا les femmes parlaient à voix basse faux. le narrateur y est venu tout seul. le narrateur جا للحمام بوحديتو. la réponse c'est faux. جا مع الام ديالو اللي هي لالا زبيدة. ها حنا نوصل الجواب. dès notre arrivée عند وصول لينا. دونك هنا راه كيتكلم على راسو مع الام ديالو. وهنا في البدايه ديال التكست شوفوا معايا ما مير مو كالما جو طومين بروندر ان بان. قالت لي غنديك معايا للحمام. هنا كنعرفوا بان الجواب على هاد لا كيسيون سي اللي هي لو ناراتور y est venu tout seul. la réponse c'est faux. dernière proposition اخر اقتراح. les femmes rangeaient leurs affaires dans des valises. العيالات اللي في الحمام كيجمعوا الحوايج ديالهم في دي فاليز. لا ريبونس سي فو. هذيك الوقيته ما كانوش كيديروا دي فاليز، ولكن ها هو الجواب عندنا. دي فام ا مواتي habillées دي بالون دو لور انورم بالوشون. هنا بالوشون يعني ديك السره كيديروا واحد الزيف كيديروا فيه الحوايج كيعقدوه وكيديوه معاهم للحمام. دونك شفنا ان هاد لي كيسيون كيتطلب منا اننا نقراو مزيان هاد لو باساج. كيسيون 4 quel sentiment؟ هنا quel avec s sentiment avec s يعني ماشي sentiment واحد ماشي احساس واحد ولكن بزاف. le narrateur évoque-t-il dans le dernier paragraphe du texte؟ شنو هما الاحاسيس اللي عبر عليهم لو ناراتور في اخر باراغراف في التكست؟ عطاونا بين قوسين se limiter à 2 sentiments. شنو هما هاد لي 2 sentiments؟ غنمشي للباراغراف الاخرى. شوف معايا هنايا je me sentais plus seul. شوف بالزرق seul كنحس بالوحده. هذه هي dernier paragraphe اخر فقره. دونك اش من سنتيمون عندي هنايا فاش قلنا seul la solitude. ensuite هنا tremblant de fièvre et de peur. la peur هو الخوف. احنا خرجنا دابا من الديرني باراغراف من الباراغراف الاخرى لي دو سنتيمون جوج ديال الاحاسيس ديال سيدي محمد. seul يعني la solitude، peur يعني la peur. الجواب la solitude et la peur. dans ce même paragraphe le dernier في نفس هذه الفقرة اللي هي الفقرة الأخيرة à quoi le narrateur compare-t-il ce lieu؟ باش قارن compare هي مقارنة باش قارنا le narrateur ce lieu هذا المكان اللي هو الحمام. il a comparé à l'enfer. قارنو بالجحيم بجهنم. نمشيو نشوفوا الجواب. دونك قالنا الجواب في dernier paragraphe الباراغراف الأخرى هو هنايا قالنا j'étais plus en plus persuadé que c'était bel et bien
l'enfer. Donc قارن سيدي محمد هاد le bain à l'enfer. Justifiez votre réponse en vous limitant à deux indices. Justifiez علل votre réponse الجواب ديالك en vous limitant à deux indices. Deux indices. جوج ديال المؤشرات اللي كيبينوا ان سيدي محمد قارن هاد لو ليو بلونفير. شنو قالنا في الباساج؟ قالنا لي سال شود، هاد القاعات السخونه ديال الحمام، لاتموسفير دو فابور، وهذاك الجو ديال البخار اللي كاين في الحمام. نمشيو للباراغراف الاخرى نشوفوا فين خرجنا التعليل. ها هي عندنا هنايا دي سال شود لاتموسفير دو فابور. دي سال شود هذا لانديس الاول، لاتموسفير دو فابور هذا لانديس الثاني. 6. سؤال 6. Je ne veux pas aller en enfer. B. Dès notre arrivée, nous grimpâmes sur une vaste estrade couverte de nattes. هاد A و B هادو جوج ديال لي فراز خرجوهم لنا من التكست. فين السؤال؟ ها هو السؤال تحت. Précisez le mode d'énonciation. عندنا هاد لا فراز A و B غنقولوا اش من énonciation عندنا. Utilisez dans chacun des deux énoncés ci-dessus. راه كاين درس ديال l'énonciation غتلقاوه في القناة. دونك l'énonciation مشروح بطريقة سهلة واضحة. هنا في هاد لا فراز je ne veux pas aller en enfer هنا عندنا A énoncé ancré. دونك préciser le mode d'énonciation حنا جاوبنا على لا فراز A قلنا أن énoncé ancré حيت عندنا le pronom personnel je وعندنا surtout le présent de l'indicatif. Deuxième phrase B, énoncé coupé. حيت عندنا nous grimpâmes عندنا هنايا le passé simple. La phrase A, énoncé ancré. La phrase B, énoncé coupé. اللي ما فهمش الدرس ديال l'énonciation يدخل يتفرج باش يفهم ويعرف يجاوب. 7. Relevez dans le texte. Relever يستخرج. Dans le texte يعني ما غنجيبش جواب من راسي. 4 mots relatif au champ lexical du corps humain. 4 mots بعد الكلمات relatif متعلقة au champ lexical بالحقل الدلالي du corps humain بالجسد البشري. شكون هما الكلمات اللي كتعود اللي عندها علاقة مع لو كور humain الجسد البشري. فاش غنرجع للتكست غنقراه خاصني نسطر على لي مو كي renvoient au corps humain. انا سطرت عليهم بالخضر. هنا عندنا yeux, pieds, mamelles, les mains, ventre, cuisses, fesses. عندي هنايا 7 ديال الكلمات du champ lexical du corps humain ولكن هما في السؤال. نرجع للسؤال. relever dans le texte 4 mots. غنخرج 4 ديال الكلمات. اخترت واحد 4 الكلمات اللي هما pieds, yeux, ventre, main. B. رجع معايا السؤال قالك relever استخرج. خرجنا في A 4 mots. دابا une phrase نستخرج une phrase comportant une comparaison. Une phrase comportant تحتوي كتضم واحد لا comparaison أو مقارنة. لا phrase فاش غنرجع للتكست غنلقى لا phrase اللي فيها لا comparaison هي la première phrase du texte. شوفوا معايا. Je t'emmène prendre un bain, je te promets une orange et un œuf dur et tu trouves le moyen de brère comme un âne. هنا عندنا comme مثل يعني هاد لا phrase اللي سطر عليها هي لا phrase اللي فيها لا comparaison. الجواب هاني كتبتو بالأحمر. Je t'emmène prendre un bain, je te promets une orange et un œuf dur et tu trouves le moyen de brère comme un âne. 8. الأغلبية ديال هاد لي كيسيون الآخرين 8 9 ولا 9 10 كيكونوا أسئلة كتعطي فيها الرأي ديالك. À votre avis في نظرك من وجهة النظر ديالك le narrateur a-t-il gardé un bon souvenir du lieu où il était? À ton avis في الرأي ديالك le narrateur الحكي a-t-il gardé واش احتفظ un bon souvenir واحد ذكرى جيدة du lieu où il était في هذا المكان اللي كان فيه يعني في الحمام. غتقول وي و بيان نو ولكن المشكل فين كاين هو justifier votre réponse علل جوابك. حنا من بعد القراءة ديالنا لهذا النص غنقولوا نو évidemment
ما يمكنش سي محمد نقول انه احتفظ بذكرى جيده نو كار لان il ne voulait pas y accompagner sa mère حيت ما بغاش يمشي مع ماماه الحمام. غنرجعوا للتكست نشوفوا فين عرفنا ان لو ناراتور ما بغاش يمشي مع ماماه الحمام. هنايا شنو قال ليها je ne veux pas aller en enfer قال لها ما بغيتش نمشي للجحيم. نرجعوا للجواب ديالنا دونك نو car il ne voulait pas y accompagner sa mère حيت ما بغاش يرافق ماما الام ديالو للحمام. il le comparait à l'enfer وقارنو بالجحيم. et il affirmait وكيأكد franchement صراحة qu'il n'aimait pas le bain mort وقالنا صراحة انه ما كيبغيش لو بان مور. غنرجعوا للتكست غنلقاو في لابارتي اللي كيقولنا انه ما كيبغيش لو بان mort. ها هو هنايا هذا الناراتور je n'aimais pas les bains morts قالنا ما كنبغيش لو بان mort يعني بصراحة يعني انطلاقا من هذه المعلومات ما يمكنش نقولوا ان لو ناراتور سيدي محمد احتفظ بواحد الذكرى جيدة على لو بان mort. 9 آخر سؤال d'après votre lecture du passage من خلال القراءة ديالك لهذا الباساج لهذا المقطع فقط quelle idée أي فكرة vous faites vous du narrateur خديتي على لو ناراتور شنو هي الفكرة اللي خديتي على سيدي محمد في هذا لو باساج كتكلمنا غير على هذا لو باساج. هذا واحد الجواب اللي ممكن نديروه دونك ممكن نجاوبوا عدة أجوبة في هاد لا كيسيون 8 و 9 يعني عندنا الحرية أننا نعبروا الرأي ديالنا بطريقة حرة ولكن غتكون غير منطقية والتعليل يكون صحيح. d'après ma lecture de ce passage من خلال القراءة ديالي لهذا المقطع je vois أرى أن que le narrateur est un enfant fragile واحد الطفل اللي ضعيف هش qui diffère des autres enfants كيختلف على الأطفال الآخرين par son incapacité عدم القدرة ديالو à s'intégrer أنه يندمج dans les milieux où il se trouve أنه يندمج في الأوساط في الأماكن اللي كيتواجد فيها. هذه هي الفكرة اللي خديت على سيدي محمد من خلال القراءة ديالي لهذا الباساج. هكا نكونوا سالينا لي كيسيون دو كومبريهنسيون اي دو لونغ اللي خاصة بهذا لو تكست. بالنسبة للبرودكسيون اكريت غتلقاو دي فيديو على لا برودكسيون اكريت غنقراو لي سوجي غنشرحو كيفاش نخدمو السوجي كيفاش نكتبو تكست ارغومونطاتيف. نتمنى ان يكون الفيديو يكون مفيد. غتلقاو دي فيديو اخرين على لا بواط ا ميرفي الشرح ديال لا بواط ا ميرفي لي شابيتر غتلقاو ان شاء الله دي فيديو اخرين على la correction des examens régionaux de la boîte à merveille Antigone et le dernier jour d'un condamné.